احنا لسه في نقطة البردية بتاعة امبارح، ودي صورة جديدة نازلة النهاردة. مرشد سياحي صورها، اللي هو استاذ كرولوس. صور الصورة دي النهاردة ومنزل صور النهاردة. واضح ان في مشكلة، وبدأت تظهر فيديوهات لبرديات تانية حصل فيهم نفس المشكلة، فواضح ان في مشكلة. ويعني واضح ان الثلاث شهور اللي فاتوا دول محدش عمل اي حاجة للبردية. فبنناشد وزارة السياحة والآثار ومتحف التحرير بضرورة التدخل، لان كده الوضع مش نافع. في مشكلة حقيقي في متحف التحرير، في كارثة حقيقية. لو احنا فضلنا مستمرين على كده البردية يحصل لها مشكلة، فنرجو التدخل. انا مش عارفة بصراحة نكلم مين ولا نعمل ايه. ما يعني طبعا ما فيش اي حاجة لحد دلوقتي، حد طلع اتكلم او حد رد علينا او حد يعني قال اي حاجة. ما فيش لحد دلوقتي اي حاجة. فاحنا يعني في قلق على البردية. لا في ثواني تروح، احنا مش عارفين القصة فيها ايه. فلو الوضع فضل مستمر على كده في مشكلة. واضح من كلام الأثريين ان المكان نفسه فيه مشكلة، يعني حتى لو ان احنا عالجنا الجزء ده او عالجنا البردية هتظهر تاني فطريات، لان المكان فيه رطوبة وفيه مشكلة وفيه طريقة عرض فيها مشكلة، وطريقة عرض قديمة محتاجة انها تتحدث. فاحنا بنتكلم على مشكلة في حفظ الآثار جوه المتحف المصري في التحرير. الرطوبة فيها مشكلة، في مشكلة في الآثار العضوية جوه. ففي مشكلة فربنا يستر، واتمنى ان حد يسمعنا يعني.